بزاف د المرات، ماشي مرة وماشي جوج. ان شاء الله نجي لها في هذا الصيف تاني. ربما المشكل في ال réseau. oui، واش تتعرفي الشلحه؟ لا، تعرفي اسكا مباركي. واش ساكنة مع عكوزتك؟ لا، ما ساكناش مع عكوزتي. ما عندكش الصوت. واش ما كتسمعونيش بالمرة ولا شي حاجه؟ بلاش حيت ال pochette. ناري، ما يمكنش، التليفون شحال سخن، ما يمكنش بزاف. هذا المشكل عرفت كيفاش ندير فيه الصراحه. واش دابا كتسمعوني؟ كنت بغيتكم نديو اللقب ولكن ماشي مشكل. وداد من الرباط. مرحبا اختي وداد، متشرفين. ما كرهناش حنا نديو اللقب، ولكن داكشي بالمكتاب والله، كل واحد شنو مكتاب ليه. حنا مكتاب لينا نديو العمرة ونتقصى، وحدين اخرين مكتاب ليهم نداو اللقب، وكل واحد شنو مكتب ليه سيدي ربي. داكشي كيبقى ارزاق. مزيان ملي كتسمعوني. حموده ما كاينش، حموده خارج مشى للفيرما، ما كاينش. غادي مشى للفيرما مع شي 12، مازال ما رجعش. التجربة ديال العروسة كانت تجربه زوينة بزاف صراحه. الله، شفت فيها بزاف ديال الحوايج كي عجبوني، وتعرفت على بزاف ديال الحوايج ما عمرني ما جربتهم قبل. تحية للناس ديال تطوان، تحية كبيرة. حماق على تطوان، وكيعجبني نمشي لدوك البلايص اللي فيها بلايص زوينين. علاه ما كنتوش تلعبوا مليح اختي؟ داك هو جهدنا، عينا من طيرو، داكشي اللي عطانا الله. درنا جهدنا، وكانوا الناس تبارك الله اللي كانوا معنا كانوا منافسين قويين. تحية الناس اكادير. ان شاء الله اختي الا جيت لاكادير نتلاقى معاك. سلام زين، سلام. تبارك الله على المراكشيين. الله يبارك فيك اختي. couple مرضي وارضى هو كلشي، الا ما كرضى ما كاين والو. في عويناتك حبيبه والله. بغيت نتلاقى ليك اختي، هي المكتب والله. عزيزه بزاف، حتى نتوما عزازين عليا بزاف. تحية الناس ديال اللايطو والبام الوداد. واش نتوما مستقرين في مراكش؟ في اي بلاصة بالضبط؟ اصلا راجلي ولد مراكش، وحنا ساكنين في مراكش، ساكنين في حدا الفيلات. الا كتسمعوا بحي النخيل، حي تاركا. الا كتسمعوا بحي تاركا تكون كنتو تسمعوا بتاركا احسن. واش خدامه انت؟ انا ما خداماش، انا مازال كنقرا. وعلى سلامتي، من نعست حتى شفتك في ال live. سلمك اختي، راه عندي مشكل كيتقطع ليا ال live. هند شكرا بزاف اختي هند، شكرا. لا يخطيك هاد الكلمات زوينين. بارك ليك غير الرضا. الحمد لله اختي، الرضا راه هو كلشي. الرضا، رضا الوالدين ما كاينش بحالو، باش تعرفوا الرضا هو اللي كيمشيك في اي حاجة. تخيلوا انا نقول لكم واحد الحاجة كانت كتقول لي الوالدة، كنت كنقرا هذيك الساعات في ال quatrième ولا في الباك ولا ال sixième، كانت يكونوا يعني الامتحانات، كتكونوا عارفين الامتحان كيفاش كيكون صعيب وكيخصك تحفظ وبزاف ديال الحوايج. المهم فاش كنت كنقرا كانت الوالدة كتقضي الشغل هكا، وكنكون ولا انا عندي امتحان الوالدة ما نقدرش ندير معاك شي حاجة، تقول لي ايه شوفي نوضي شقي معايا وقضي معايا الشغل وربي غيسهل عليك. اقسم بالله البنات اللي كنت كنقضي معاها الشغل ونطيب العشاء ونحط العشاء ونجمعو وعاد هما يمشيو ينعسو وانا نمشي نحفظ، ونمشي كنبقى نحفظ حتى لديك 3 بعض المرات 4 بعض المرات 2، كل مرة كيفاش. المهم كنفيق تنتم غدا للمدرسة، كنتم غدا للمدرسة وشاده في يدي واحد الكويس ديال نيسكافي. اقسم بالله لا هكا كنت كنمشي للمدرسة دائما كنوصل lycée بالقرعة ديالي، وكيبقى يقولوا لي المدير اش هادشي دليله، اش هادشي دليله، واش من نيتك جاية هكا؟ تنقول لها صدق، نقول لها راه كنسهر بزاف، ما يمكنش ما نقدرش ما نشربش قهوة، داكشي علاش. وصراحة الله فاش كنت كندوز الامتحان ربي كان تيسر لي كلشي، اقسم بالله ما عمرني ما دوبلت في شي امتحان، كنت دائما كنجح وبنقاط زوينين الحمد لله. قولي غدا تحضري في العرس ديال العروسة؟ اكيد اكيد نحضر في العرس ديال العروسة. كنتو حاسين بلي غتقصاو؟ كنا حاسين بلي غنتقصاو، كنا حاسين بالخطر. وفاش شفنا العمرة، فاش سمعنا العمرة. ما فكرناش في شي حاجة اخرى اصلا، ما بقيناش كنفكروا واش غنبقاو ولا غنمشيو. ما قلناش راه ربما شي واحد في الدراري يعطي الام ديالو، يعني كازا مثلا يعطي الام ديالو واحد النقط كتار وتعطينا حنا فرصة زعما، ولا بالعكس. حنا une fois سمعنا هاد اللعبة كانت مفاجاه، اقسم بالله البنات ما كنكذب عليكم، سمعنا هاد الكلمة ديال المفاجاة، قلت لحموده تنظن كاينه عمره، المهم كاينه شي هديه للامهات بحال هكا. مع سمعت ديك المفاجاة قلت لحموده، قلت ليه شحال عندنا ديال النقاط؟ حموده ما كانش حاسب مزيان، قال لي ما عرفتش واش 10 ولا. المهم حموده ديك الساعة بدا كيبكي، بقيت انا كنفكر تنحسب، لقيت عندي 11، هي اللي كنت عاقلة عليها بلا النقطة اللي كانت خارج البلاطو اللي كانت فيها واش 4 النقاط ولا ما عرفت 3 النقاط، ما عرفتش شحال حسبوا لينا بالضبط. صافي مع سمعت هكاك وانا كتبت 11 وبقيت شاده اللوحة عندي حتى فاش قالت لي نهزو الالواح وهزيتها 11. ديك 11 النقطة ما فكرتش فيها غير حموده بوحدو، فكرت فيها انا وياه وكنا راضيين عليها، وكانت عندنا اكثر كنا عطيناها، ما كانش غيكون عندنا مشكل، حيت حنا déjà كنا موعدينها سميتي لي بالعمرة ولا بالحج، ولكن ما كتبش لينا. داكشي علاش فاش عطاونا ديك الفرصة ما ترددناش. تحية ناس خنيفره. برافو، احسن حاجة درت بصراحة اختي دليله، احسن حاجة هي تعرفينا عليك دليله. طلع خلاص رضات الوالدين هي كلشي. فاش كتقري واش من شعبه؟ الشعبة كليه الشعبات العربية، كنقرا في جامعه القاضي عياض اللي كاينه في مراكش، جامعه من احسن الجامعات اللي كاينين صراحة. لا مازال عكوزتي ما مشات للحج. واحد ال message كنحاول نقرا les commentaires ديالكم حيت كيطلعوا بالزربه. وحده قالت لي تعرفين على راسك. ماما ما فهمتش واش انتي وافقتي. بالعكس انا وراجلي فوا سمعنا كاينه العمرة، سمعنا كاينه مفاجاة، سولنا شحال عندنا النقاط وكتبناهم، ما فكرناش في شي حاجة اخرى من غير اننا نعطيوها العمرة، اقسم بالله. تحية الناس مزاب، مشرفين اختي عتيقه. سلمي ليا على الحاجة امينه، مبلغ اختي ليلى. دايرة واش حامله؟ لا اختي والله ما حامله، باقي الحال. فين حموده؟ حموده ما كاينش، مشى للفيرما باقي ما جاش. انا جيت، مرحبا اختي خديجة. راه بغيت نطلعكم باش يخدم لي هادشي، ما عرفتش علاش شاد معايا ال contraire. عرفتي تليفوني ما كيتحملش اكثر من واحد، يعني كيتحملني بوحدي، الا زدتكم نتوما غينفجر يدير boum. تحية الناس وريكا، وكنحماق على وريكا، كنحماق على ديك شكون دنيا. دليلة من اطيب خلق الله، كنعرفك حبيبتي من ايام الدراسة. سكينة العوينات وحسن منهم يا ربي. الله يسهل عليك اختي ودوز الحماله على خير يا ربي. شحال في عمرك؟ ودي راه قلت لك 24 عام، 24 عام، 24 عام في عمري. انت كنتي مشاركة في لاله عروسه؟ ايه لا كنت مشاركة في لاله عروسه. تحية ناس بني ملال. تحية كبيرة للناس بني ملال. بغيت نجي لديك المدينة والله ما عمرني ما مشيت لبني ملال. منورة ما شاء الله، النور في عويناتك حبيبتي والله. تحية ليك من افورار، تحية ناس افورار. الزوج ديالي فاش كيدي شي رحله كتما كيجي وكيعاود لي عليها، ولكن ما عمرني ما مشيت ليها، ما كرهتش نمشي لها شي نهار، نتمنى. راجلي خدام في السياحة، تهلاي في راجلك راه ظريف. لا يخطيك اختي دعاء، اكيد راه هو اللي خصو يتهلا فيا. كتضحكيني علاش اختي كنضحكك؟ شنو اللي يضحكك فيا؟ واش ماما سميتها رقيه؟ ماما سميتها رقيه. واش درتي العرس؟ درت حفلة صغيرة وصافي، ماشي عرس كبير. انتي وراجلك يا ربي كتدخلوا للخاطر. ربي يخليك حبيبه، حيت خاطرك زوين، داكشي علاش كيقبل الناس الزوينين. حمقتني الضحكة ديالك. ربي يخليك اختي ياسمين، شكرا. كنحماق عليكم، حتى انا كنحماق عليكم. المجميه ما عرفتش سلمى، ما عرفتش المجميه فين جات والله. المستوى الدراسي ديالي، خديت الباك في 2017 ودفعت la fac، المهم مليت ومشيت كنخدم وهذا. المهم جربت الخدمة بزاف. من بعد تزوجت بحموده، كنت غندير واحد الدبلوم، ومن بعد فاش تزوجت انا وحموده درت الدبلوم ديال التعليم الاولي اول سنة ليا. من بعد سجلت في العام الثاني، تسجلت في la fac اللي هو هذا العام هذا، والحمد لله دابا انا كنقرا في كليه القاضي عياض مراكش، درت اللغة العربيه، ونتمنى الله يوفقني فيها. بلاتي، الصراحة كنت مشجعكم في العروسه، وعاد زيزيتو عليا ملي فرحتو ديك الام مسكينه، وشحال بكيتوني، والله بكيت معاكم صراحه. واش بينا عليك ظريفه، كتدخلي الخاطر. صراحة كتباني زوينة ومحبوبه، الملامح ديالك كيضحكوني. شنو نزيد نضحكك فيه؟ بغيت نعرفش. نيفي، فمي، هادو شنو بالضبط؟ واش كتهضري مع les candidats اللي كانوا مشاركين معاك؟ طبعا كنهضر مع les candidats، علاه؟ عادي والله. اتيك من ويتي. امين حبيبه ديالي، شكرا. حنا هنا احسن من التلفازه، حيت في التلفازه كيكون المكياج بزاف كتير، يعني تيكون الفرق. رجعنا لمراكش، تيكون الفرق كبير. انا راه ما عنديش مع المكياج، باش تكون في اخباركم ما كنديرش المكياج بزاف اصلا، ما تيجيش معايا، وما ما عرفتش انا ما ترتاحش فيه. سوان ما كايناش. مرحبا بك اختي العرسي، كتعجبيني. ربي يخليك اختي شيماء، قولي لي فين كاينه ونجي عندك العرس. ماشي كضحكي cute cute، كضحكي cute. خوك يوسف؟ اييه خويا يوسف. اختي كتعرفي خويا يوسف؟ احلام، سميتك احلام نيت؟ احلام اختي، راه تعرفي العائلة كامله. المهم الا شفتيهم سلمي عليهم، حيت انا راه ما شفتهمش مده هادي. اختي سكينة، حموده ما كاينش. وراه سكينة كنت كنشجعها بزاف. وشكرا لكم على التشجيعات ديالكم كاملين. العرس ديال العروسة كيكون في مراكش. ما ساكنينش مع عكوزتي؟ لا، عكوزتي كاينه في الفيرما، ما كايناش هنا. الحرارة بزاف كاينه في مراكش كثيرة والله. عرفتي بنهار تيكون الحال سخون، ما تقدريش تجلسي، كتبقى تحس براسك باغي تنعس، باغي ترتاح، سخفان مهلوك، فهمتي؟ ما كتقدر دير والو. علاش كنسمي محمد حموده؟ دابا حموده فاش جيت انا بنت انا شنو كنت كنقول لكم؟ فاش تزوجت بحموده وجيت للدار لقيتهم كلهم تيقولوا لي حموده، يعني واخا تنبغي نقول محمد كتجيني انا ما نقدرش نقول لي محمد، فهمتي؟ داكشي علاش. سلمي لي على بنت خالتي، وسلمي لي على خالتي مينا، وسلمي لي على الدراري كاملين، لبسيهم ليا. واش نتي من مراكش؟ انا ماشي بنت مراكش، لا. انت غيدير العرس؟ واش نتي من مراكش؟ شحال في عمرك؟ 24 سنة. مرحبا بك في فاس. شكرا حبيبه ساره، ربي يخليك. دليله، نتلاقاو اثنين. نتلاقاو اثنين. شكون معايا بعدا؟ باينة شي وحده بتدوز معايا الامتحان. راه غندير قناة، راه دايرة قناة ولكن مازال ما لحت فيها والو. بغيت نقول لكم خليو لي الاسئلة ديالكم، اي حاجة بغيتو تسولوني فيها، بغيتو تعرفوها عليا، المهم خليوها ليا وغنجاوبكم عليها في فيديو ان شاء الله، ونحطوه في يوتيوب. دليله فينا، شحال وانتي مزوجه؟ تزوجت في 21، ما عرفتش من 2000 هذيك، 2021، 2021 فاش تزوجت. طلع معاك ما نقدرش اختي راجا، ما بغاش تطلع حياة، فاش كنطلع ما كتبقاش تخدم، ما كيبقاش تخدم ليا ال connexion. واش مزوجه عن حب؟ طبعا. عيد ميلادي 14 في شهر 9. كنت جيت اختي ولكن ما قدرتش نتحمل المنظر الصراحة، بقات فيا بزاف، الله يرحمها في هذا النهار.